بسم الله الرحمن الرحيم. أخي أنت حر وراء السدود، أخي أنت حر بتلك القيود. إذا كنت بالله مستعصما فماذا يضيرك كيد العبيد، فماذا يضيرك كيد العبيد. أخي ستبيد جيوش الظلام ويشرق في الكون فجر جديد، فأطلق لروحك إشراقها. ترى الفجر يرمقنا من بعيد، ترى الفجر يرمقنا من بعيد. أخي قد سرت من يديك الدماء أبدا